يلا حنا درنا لكم بخاطركم، ورينا شوية la marque، ماشي اشهار من التلعبه، شرحت لكم غير كيفاش تفرق ما بين crème fraîche و la crème cuisson. غنمشيو les crèmes fraîches. les crèmes fraîches الله يجازيكم بخير، عندك هنا l'huile végétale 25%، هذه تتسمى une crème cuisine. هاد la crème فيها l'huile végétale ما خصكش تاخذها، صافي. crème cuisson فيها زيت النخيل ما خصكش تاخذها. كاين فرق ما بين ال crème fraîche وال crème de cuisson. ال crème de cuisson كيكونوا فيها des ingrédients، la crème والحليب كيكون l'amidon النشا، وكيكونوا مواد حافظه فيه des stabilisants بحال ال pectine وال farine de caroube و des émulsifiants اللي هي مستحلبات. على الاقل كنتي غتاخذها، مهم خاصك تاخذ pourcentage طالع، ما كاينش خفيفة، يعني خاصك تاخذ على الاقل فيها واحد 25 ولا 20% ديال المادة الدهنية. القشده الطريه علاش؟ ملي كتجي تشوف ال composition ديالها ولا التركيبة ديالها ما فيها حتى حاجة من غير اشنو، قشده منتوجه حصريا بحليب طري. هذه قشده طرية، هذه قشده طرية حتى هي مزيانه، هذه حتى هي من الحليب. ملي تجي تقلب غتلقى المكونات عندك غير القشده الطريه، هذه فيها 30%. crème fraîche كتكون فيها 30%، كلهم les crèmes fraîches كتلقى فيهم 30%. هذه قشده طرية، نشوفوا شنو فيها. هذه حتى هي فيها crème de lait de vache pasteurisée حتى هي، ولكن هذه فيها 20% مادة دسمة. هاد la crème fraîche عاوتاني نشوفوا شنو فيها، 30%، هذه مزيانه. كاينه هذه crème fraîche مزيانه، هذه crème de cuisson فيهم مواد داخله، انت فيهم النشا، فيها مستحلبات، فيهم داكشي. partager المعلومة مع صحابك واكي عاون ربي.